يا عيالي اللي تفهمون الوصاتي، وصية اللي جرب الوقت تجريب، جربت من سمر الليال افتخاتي، مع مثلهم من بيض الأيام تقريب، يا كثر ما مرستنا في حياتي، وكم ليلة يخطي بها الحظ ويصيب، وكم ليلة راحت علي فواتي، وأنا بغفلة تطلع الشمس وتغيب وتغيب، ثم تطلع وأنا بالهواتي، مذخر الباكر كود ما يذخر الذيب وله جزع، مما جرى واشتماتي، بس إني أذكر عنها كالوقت تعريب ما حين الله مقتفيها المماتي، ولا شب إلا بعدها العجز والشيب، ويا بد ما تقضي ليال الحياة أمرض وطيب، وعقبها أمرض ولطيب، وخلاني للساقة كثير التفاتي، كل الذهاب ولا بوجهي معازيب، ما عندي لا سيتي وحسناتي، لا زيد بالحسنة ولا انقص من العيب، يا الله يا كاتب وفروض الصلاة، يا قابل التوبة من العبد ومجيب، تجعل لنا من باب جودك نجاتي، يا الله يلي تعلم السر والغيب.